الكوسة، وكمان كأنه الكوسة كبر كتير. كمان هالمرة نسينا الكوسة، وكمان كأنه الكوسة كبر كتير. ومتعدد الأشكال والأنواع والأحجام. طيب يلا تفضلي يا رب. سلي والسكين وعلى الحصاد يا حلوين. جاهزين؟ جاهزين. رح نبلش اليوم بالفليفلة يا رب. تفضل. حتى لو دبل، لو يبس، لو بطل له ريحة وبطل له لون، صار شكله تعبان، بس بضل اسمه ورد. ليك شو حلوين، سبحان الخالق. مجموعة فجل. بدون السلة ودون السكين، وهالمرة جايين على السريع يا حلوين. رح نقطف شوي.